وأخيرا حلمنا تحقق وحان، والفرح هاليوم فينا يبتدي، من بعد جهد وتفاني وامتحان، التخرج حان وعدى كل شيء، عدى كل شيء. وأخيرا حلمنا تحقق وحان، الجديد والحصري فقط على استوديوهات فرايس المملكة للإنتاج والتوزيع الفني. للتواصل 053 70 201 47. باركوا الفضم تحقيق الهدف، ناجحة متخرجة بعزم وشغف، بالشهادة فرحها ما تنوصف، سعيها للقمة ما يوم وقف. باركوا الفطوم تحقيق الهدف، ناجحة متخرجة بعزم وشغف، بالشهادة فرحها ما تنوصف، سعيها للقمة ما يوم. الجديد والحصري فقط على استوديوهات فرايس المملكة للإنتاج والتوزيع الفني. للتواصل 053 70 201 47. لما تبي، لما تبي. هذه فاطمة وعزمها ما يوم هان، طمحها للمجد بإصرار قوي، من زمان أول تفوقها يبان، والصدارة غيرها لما تبي، لا لا ما تبي. باركوا الفطوم تحقيق الهدف، ناجحة متخرجة بعزم وشغف. الجديد والحصري فقط على استوديوهات فرايس المملكة للإنتاج والتوزيع الفني. للتواصل 053 70 201 47. بالشهادة فرحها ما تنوصف، سعيها للقمة ما يوم وقف. في عام 2024 خريجة المجد وصلت للحلم يا زين، فاطمة يوم تخرجت كلنا فخورين، أبوها أحمد يفتخر بإنجازها وحلم العمر، وأم فيصل أمها أفراحها تزيد. للتواصل 053 70 201 47. وصلت للحلم يا زين، فاطمة يوم تخرجت كلنا فخورين، خريجتنا من مثلها فاطمة أميرة جيلها، متباهية في حفلها زين على زين. الجديد والحصري فقط على استوديوهات فرايس المملكة للإنتاج والتوزيع الفني. للتواصل 053 70 201 47.